تشوف هذا زوره؟ لو ناشين. انت 2005 مو؟ شنو ما تاكل؟ ها؟ شنو بالبيت ما تاكل؟ لو تاكل ها الريزو وهاي السوالف. ها؟ شو اسمك؟ علي؟ هسه تلعب ويا عامر، شو اسمه؟ عامر قاسم؟ شوية بابا، شوية اهتم بنفسك. ما شاء الله عندك موهبة حلوة، مهارتك حلوة، امكانيتك حلوة، جسمك هم جسمك حلو يصير، يعني انت لاعب طويل مبين، تصير لاعب امكانية، بس شوية اهتم باكلك وتغذيتك، وان شاء الله بالدوري يسهر مو؟ شوف هذا الشيء يقتل هذا السهر. هسه انت يجوز اذا تفحصه عنده هواي نواقص بجسمه. طبعا الكالسيوم مال العظام والبروتينات والدهون ولا هسه كلها. اتمنى انه اهلك يهتمون بيك شوي، يعني والدك اذا عندكم اتصال بيه هاي شوي خليه يهتمون باكله بنومه وهاي. يلا السبع.